عليكم، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نوجدوا واحد الصابلي يعني متنوع بعده افكار. غادي نتقاسم معكم يعني التزيين ديال الصابلي، يعني عجينه وحده نقدروا نخرجوا منها بزاف الاشكال ونزوقوهم على الطريقه اللي اللي كتروق لينا. كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا ديجا انا راني بديت. المهم سمحوا لي ما وريتكمش يعني العجين كيفاش درت ليها، ولكن ان شاء الله فيديو جاي غادي نخلي لكم طريقه ديال كيفاش نحضروا العجين الصابلي. المهم عندي هنا مرشم ديال القلب. غادي هذا القلب الا لاحظتوا راه غادي كنلاصق قلب مع نص قلب، باش النص التالي كنزوقوه هكا بهذوك الحبيبات ديال الشوكولا بلو مع الغوج. يعني تقدروا داك الداخلاني كتعمروه بالكونفيتور ولا اللي عندكم اي حاجه كتلصقوه بها، وكديروا هاد الكويرات ديال الشوكولا ولا اي حاجه. كاين هاد الشكل هذا عاود تيجي مستطيل طويول، وكاين هادوك الكويورات وكتلصقوهم به. وكاين عندي هذا الشكل هذا كما كتعرفوه شكل معروف، كنديروا وحده فوق وحده وكنلصقوهم بالكونفيتور، وفي الوجه راه درت له ديك رقائق اللوز. وكاين هذا الشكل هذا يعني طويل، هذا غنديرو في شكل اخر. وكاين هذا الشكل الدائري غادي ندير فوق منه الشوكولا. المهم حنا نمشي معكم بالتدريج شويه بشويه. كيف ما لاحظتوا كما قلت لكم عجينه وحده غتخرجوا منها بعده اشكال، يعني تيطيح اقتصادي جدا جدا، وكيجي يعني في المستوى رائع. يعني واحد العجينه اللي كتقدروا تخرجوا منها بلاطو منوع. انا حاليا اقتصرت غير على هاد الثلاثه الاشكال، يعني الدائري والقلب وهذاك الطويل اللي جاي بحال الاوفال. كما لاحظتوا كما قلت لكم غادي نستمر انني كنلصق بالكونفيتور. وعندي جوج انواع الكونفيتور، هذاك الاحمر اللي شفتوه ديال الفريز بحال شكل الكونفيتور ديال الفريز، وعندي نوع اخر ديال سميتو ديال السفرجل. المهم حاليا انا بديت هادو اللي كتشوفوني فيهم راه كنلصقهم ديال السفرجل. غادي نوريهم لكم من بعد. كيف ما كتلاحظوا كديروا من بعد كترشوا هذوك الحبيبات على هذا الشكل هكا، كيجي يعني داك لو كور بغيزي، يعني قلب مقسوم على جوج، يعني قلب ملون وقلب كيبقى ناتور. كنحاول ما امكن كيف ما كتشوفوا كنقادد داك القلوبه، داك النصاص ديال القلوبه باش يجيوني متقادين، ما يجيش شي طالع وشي هابط. كما قلت لكم هذا هو اللي عندي ديال الكونفيتور، بحال الكونفيتور هو ماشي كونفيتور، وانما انا حاليا هذا اللي تابع عندي في الدار انا كنلصق به. وانتم غتلصقوا باي حاجه عندكم، اي كونفيتور كيف ما كان المشماش الفريز، اي نكهه عندكم تقدروا تلصقوا بها وتخدموا بها. كما قلت لكم هذا انا كنستعملو حاليا للتلصاق، ما هو راه عندي بحال شكل ناباج. اون فيت كنستعملو ملي كيكون شي غاطو كنديرو ناباج، وفي نفس الوقت كنديرو بحال هكا للتلصاق. يعني ميلتي فونكسيون، كتقدري تخدمي به اي حاجه. وخدم لي مزيان صراحه، خدم لي مزيان، ولصق عليه داك الكويرات لصقوا مزيان عليه كيف ما كتلاحظوا ديال داك الشوكولا المرقوقه. هذا عندي هذا اللومول كيف ما كتلاحظوا، هذا اللومول هذا درت فيه الشكلاط يجمد، خرجته دابا راه جمد. هانتوما كيعطي واحد لو ديسان زويون. هذا هو اللي غنلصقوا على هذوك الدوائر. غادي ناخذ الشوكولا اللي عجين ديال الشوكولاط بحال نوتيلا ولا اي شوكولاط عندكم، تقدروا تاخذوه وغادي تلصقوا به هذوك الدوائر اللي كاين اللي درتهم. هادو ما لصقتش وحده على وحده، وانما هذا الشكل هذا بغيت نخرج منه ندير فوق منه هذاك داك الشوكولاط اللي درتو جامد. حتى هو كيجي يعني رائع رائع. البنات حاولوا تجربوهم، يعني هادو افكار بسيطه اللي يقدر الانسان يستافد منها، وفي نفس الوقت تتبان بان راه درتي بكأن راك شاريه شي حاجه من كومونديها، وانما انت كتخدمي من نفس العجينه كتخرجي منها عده اشكال. انا كما قلت لكم استغليت غير اللي عندي في الدار، يعني ما مشيتش شريت يعني اشكال اخرين. كما قلت لكم شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي غزال. فن يا البنات، زعما صراحه ربي فكره غزاله. كما قلت لكم كدهنوا في الوجه الشوكولات على هذا الشكل هذا، وابخي كتلصقوا هذاك الشوكولات اللي كيكون في هذاك ليمول جامد. يعني كتجي فكره رائعه. دابا هاد العجينه خرجت منها انا تقريبا 4 ديال الاشكال. هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا دائري، وكنلصق منه فوق منه الشوكولاط بهذيك لو ديسان في ديك الزواقه ديال داك لومول. صراحه زواقه غزاله، وكاينين عده اشكال تقدروا راه موجودين في المغرب فين ما مشيتو تلقاوهم. انا كنت خديتها من المغرب، سي دوماج ما خديتش بزاف، خديت غير وحده هذه ما عندي. مي ان شاء الله نتوما اللي في المغرب راكم غتلقاو يعني كاينين غير هما عده اشكال، تقدروا تختاروا تنوعوا تشكلوا كيف ما بغيتوا.
بالنسبه لهذا الشكل هذا كما قلت لكم. والشكل الاخر الدائري راه متقوب في الوسط، عندي فيه تقيبه في الوسط هو ملصقه بالكونفيتور. والوجه دهناه دهنته بواحد الناباج كان عندي، وباش بحال غير باش يلصق لي داك رقائق اللوز. اللي عنده الكاوكاو يدير ليه الكاوكاو، اي حاجه بغيتو ديروها من الفوق ديروها. انا درت رقائق اللوز مع هكا باش جا عطى شكل زويون. وخلاص هذا عاود دائري مع الشوكولاط. والاخرين كيف ما كتشوفوا لي لاحظتوا ان القلوبه راهم حتى هما غاديين. دابا هذا الشكل هذا اللي هو اوفال يعني طويل، هذا غادي ندير ليه الشوكولاط الابيض. كما كتلاحظوا عندي هنا الشوكولاط الابيض مذوبه، كنحاول ندوبو. ملي كندوبوه زيدوا قطيره ديال الزيت باش تيعطي داك لي بغيون داك اللمعان في الشوكولاط كيجي زويون. ولا لاحظتوا كتجي داك الاوفال على شكل وريضه. هانتوما كنغطسها في الشوكولاط. وفي الطريقه ديال الهزه هنا اللعبه، هنا لاستيوس اللي غنقول لكم. شوفوا اللعبه كيفاش غادي تجي دايره، يعني في هذيك الطريقه فاش تتبغي، لان الشوكولاط الابيض كيكون خاتر ماشي بحال الشوكولاط الكحل كيكون شويه جاري، ما كتقدريش تحصلي على هذه النتيجه هذه. لاحظتوا راه كتكون بحال العريشات مع داك التقطاع ديال السنينات، كيجي كانها وريضه، كانها يعني ورقه، بحال شي ورقه ديال الشجره. ها انتم لاحظوا معايا، شوفوا الشكل، شوفوا كيفاش كتجي غزاله كانك مراسمها باليد ولا هذا، ولكن غير الطريقه كيفاش كتغطسيها وكتحاولي انك تميلي هكا يديك باش كتخرج تجي داك الخط في الوسط. كنحاول نحرك، غادي نحرك الشوكولاط الابيض مزيان باش نغطس هذاك الشكل فيه. الا لاحظتوا انتم انا غنمشي معكم دقه بدقه، كنحاول نمشي معكم بالتفصيل لان فعلا واحد لاستيوس واعره وكيجي غزال. سمحوا لي راه مشيت الكاميرا بالمقلوب. هانتوما شوفوا الشرطه اللي كتجي في الوسط، على كان هذاك الغصن اللي تيكون في الوسط، وكيدوز وكيكونوا داك السنينات اللي ديال التقطيعه ديال التقطاع ديال داك الاوفالا مع هادوك كيعطيو واحد المنظر غزال. هذا هو اللي هضرت لكم عليه البنات قبيله، هو هاد سميتو ديال لو كوان، يعني السفرجل لو جولي دو كوان. هاد لو جولي دو كوان حماتي اللي كتستعملو كتعطيه ليا دائما، كتطيب السفرجل وكيجي هكا داير بحال شكل الكونفيتير، ولكن انا درته في الثلاجه وعقد ليا بزاف. باش طلقته بواحد هذاك الاخر اللي لاحظتوا راني هزيت منه الناباج، كان عندي واحد شويه ديال الناباج طلقته به باش يولي ما يبقاش عاقد بزاف، باش كنلصق به هاد الاوفالات. هادو هما اللي غادي، هاد الاوفالات غادي نعمرهم كلهم بهذا بحال. المهم نتوما لكم الاختيار باي نكهه تقدروا ديروها ديال الكونفيتير كما بغات تكون، سواء وتزيدوا عليها اي نكهات اخرين الا بغيتوا تزيدوا يعني مذاقات اخرين تقدروا تزيدوهم. انا غادي نصاوبهم كاملين على الطريقه كما كتلاحظوا. انا كنحاول نسرع باش نحاول نوريكم كل شيء، رغم انني ما قدرتش نوريكم كل شيء وسمحوا لي بزاف لانني ما وريتكمش هذاك الاول اللي فيه التقيبه. مي دابا انا غادي نوريكم، يعني كنحاول نوريكم باش نختصر عليكم في الفيديو. من بعد ما جمدوا لي دخلتهم الكونجيلاتور باش يجمدوا دغيا وكملت الاخرين، غادي نحاول نلصق هذوك اللي درت ليهم الشكلاط الابيض مع الاخرين اللي فيهم الكونفيتور باش يلصقوا. وواحد لاستيوس اخرى بغيت نعطيها لكم، نزيدكم هذه الافاده بالنسبه اللي كتكون الحراره. اليدين ديالنا كيكونوا سخانين، فان فوا كنحطوهم على الشوكولاط تيبقاو كيبقى الشوكولاط يذوب. الوغ الا عندكم لا كلاص بحال هكا كما كتشوفوا عندي، جبت داك المربعات ديال لا كلاص وكنحط عليهم صبعاني باش يبردوا، وفي نفس الوقت كنضغط مزيان باش يتلصق مزيان هذوك الوريقات مع لوطخ بارتي ديال الكونفيتور. هذا هو لاتيوس اللي يعني خص ضروري الانسان، سواء كان في الحراره الصهد الا صوبناه في يامات الصهد، ولا الا كان الانسان يديه كتعرق ويديه دغيا كتكون سخونه وكتذوب الشوكولاط. فدائما حطوا حداكم شي حاجه بارده كلاص ولا شي حاجه اللي تبقاو تبردوا فيها صبعانكم. الا لاحظتوا راني كندير هذه الطريقه مره كنحط صبعاني على لا كلاص باش يبردوا. ولاحظوا كيفاش كتجي داك الوريقه في الوسط، شحال كتجي غزاله بهذاك الخط في الوسط مع داك سميتو، كتجي كانك راسمها باليد. والله يعني رائع. حاولوا تجربوها البنات وردوا عليا الخبر. كما قلت لكم حاولت نتقاسم معكم غير لا ديكوراسيون ديال شنو نقدروا نخرجوا من عجينه وحده، شنو هما الافكار اللي نقدروا نديروها من عجينه وحده، شنو نقدروا نبتكروا من عجينه وحده. وان شاء الله من بعد غادي ندير لكم العجينه كيفاش نقدروا نصوبوها، وسهله وجدا كتخرج، يعني تيجي داك لو صابلي رائع ومقرمل
وكيجي هشيش في نفس الوقت. يعني ان شاء الله غادي نوجد معكم شي نهار وغادي نعاود نحطو لكم في لاشين. بوغ لانستو انا كنحاول لان الفيديو باش ما يجانيش طويل بزاف، داكشي علاش ما صورتش كلشي. حاولت نتقاسم معكم غير التزيين وشنو هما الطرق اللي نقدروا، شنو هما الافكار اللي نقدروا نخرجوا من العجينه ديال الصابلي كما قلت لكم. وهذا هو اللي زوين، ان عجينه وحده كتخرجي منها عده افكار. يعني كانك شاريه بلاطو متنوع ولا مكوموندياه، وهذا هو راه غير انت مصوبه من نفس العجينه ومخرجه منه عده افكار. وهذا هو الاهم بالنسبه باش الانسان كيتعلم، هو انك تاخدي الافكار هما اللي مهمين. هادو بقاو لي لان قبيله ما كملتش كلشي. هاد الدوائر السوداء ديال الشوكولا بقاو لي كنكملهم. صافي هادشي اللي بقى لي دابا تقريبا قربت نسالي، ما بقاليش بزاف، ماشي شي حاجه كثيره. وغادي نوريكم من بعد النهائي، الشكل النهائي ان شاء الله. مني غادي نكمل هذا الشيء انا دابا غادي نكمل وغادي نوريكم من بعد الشكل النهائي ان شاء الله. تقريبا دابا كملت البنات. هانتوما كتشوفوا الاشكال ديالنا وجدوا كلهم. غادي نحاول نوريكم طريقه تزيين كيفاش نقدروا نزينوهم في بلاطو وحده. الا لاحظتوا راه واحد الشكل ما صوبتوش معكم، ولكن ان شاء الله غادي نحطوا لكم المره الجايه. هذوك اللي في الكويسات، داك الكويرات ديال اللوز معمرين ومغطساهم في الشكلاط ومزوقاهم بشوكولا بلون، كيجيو حتى هما رائعين. كنتمنىكم تجربوا هاد الاشكال هادو يا البنات، لانهم فعلا عجينه وحده نقدروا نخرجوا منها بزاف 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 الاشكال، وفي نفس الوقت اقتصاديين وساهلين بالنسبه حتى للمبتدئين. اي وحده تقدر تصوبهم بطريقه سهله. كنتمنى الله يكون عجبكم في الفيديو واستفدتوا منه. وان شاء الله المره الجايه غادي نتقاسم معكم حوايج اخرين، وتتمه الفيديو مازال غتكون في المره الجايه ان شاء الله، لان هذا الشيء وجدته لواحد المناسبه عندي ان شاء الله. من بينهم حتى التمر هو بغيت نوريكم الطريقه دي كيفاش عمرته باللوز، بالعقده اللوز وبالقرقاع. فان شاء الله الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نتقاسم معكم التتمه الفيديو. الى اللقاء، وما تنساونيش بالاشتراك وتفعيل الجرس وحتى اللايك ديالكم اللي عجبوا الفيديو.